السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم إخواننا وحبايبنا ومتابعينا في قناة محمود الإسكندراني للدهانات. بس النهاردة أقدم لكم حاجة إن شاء الله بعيد عن الدهانات شوية، حاجة من اهتماماتي ومن هواياتي من وأنا لسه صغير، هي كتابة الشعر. فأقدم لكم قصيدة صغيرة النهاردة كده، حاجة رومانسي نبعد بيها شوية عن جو الدهانات، وهي اسمها يا رمياني في بحورك، واسمعوها وقولوا لي إيه رأيكم. دنا يا دوب لسه بعوم، يا سحراني برموشك وطول ليلي بعد نجوم، لنا قدك ولا قد جمالك، دنا قلبي ما يستحملش وبعشق كل احوالك وصابر واقول معلش. الاحق انا على عينيكي، الاحق انا على عينيكي، ولا الدفى اللي في ايديكي، ولا رمشك الساحر، ولا كل شيء فيكي. يا سرقاني يا سرقاني من نفسي وباخداني لدنياكي، آه لو تعرفي نفسي أعيش العمر وياكي، أكون أنا شط لبحورك، أكون أنا مرسى لجمالك، وفي الظلمة أكون نورك، ولقلبك أكون مالك. يا أسراني يا أسراني بجيوشك، يا حبساني في سجونك، كفاية عليا أنا في حبسك أشوف الدنيا بعيونك. لو عجبتكم اعملوا لايك واشتراك في القناة.